20 سنة من الأسرار. من قاد جهاز المخابرات العراقي بعد سقوط النظام؟ محمد عبد الله الشهواني، أول مدير لجهاز المخابرات العراقي بعد تأسيسه عام 2004، وتولى المنصب من 2004 إلى 2009. زهير فاضل الغرباوي، تولى رئاسة المخابرات من 2009 إلى 2016. مصطفى الكاظمي كان مدير المخابرات من 2016 حتى 2020. رائد جوحي تولى إدارة المخابرات لفترة قصيرة في 2022 من تموز إلى أكتوبر. محمد شياع السوداني، بعد استقالة أو تغيير رائد جوحي، تولى السوداني الإشراف على جهاز المخابرات من أكتوبر 2022 إلى ديسمبر 2024. حميد الشطري هو رئيس جهاز المخابرات الحالي من كانون الأول ديسمبر 2024 إلى الآن. كل الاحترام إلى الشخصيات التي ذكرت، ولكن من برأيكم أفضل من قاد جهاز المخابرات العراقي؟